ملي كيجي عندك شي واحد في ساعة متاخرة من الليل ما كتصيفطوش، حنا ما تنصيفطوش، كندخلوه. وكتنوض ولدك من قدام التلفازه ولا من قدام القراية ديالو الى اخره، وكتضرب يدك في جيبك وتعطيه واحد 50 درهم وتقول لي جري شوف واش حمد الجزار واش باقي حال، قول لي يعطيك واحد 30 درهم ديال الكفتة ودوز طراك واحد 10 ديال البيضات، الثلاجة خاوية، ودوز الاخر راه الدراري في حاج فاتح راه واقيلا باقي كيديروا الخبز وجيب داك الشيء، والاخر ما على بالوش جاي حتى ل 10:30 ديال الليل وخدام تيضرب وما كيخلي في الطاجين على اللي نسى. في حين أن الله عز وجل يؤدبنا في هذا الباب، لما كنتكلموش على الحالات الاستعجاليه. الحالات الاستعجالية هذا مقامها بوحده، والاستثناء لا يلغي القاعدة إنما يؤكدها. حنا كنتكلموا على الحالة العامة. الحالة العامة أنه دابا ولاو عندنا إمكانيات ديال الاستئذان بحال هذا الشكل هذا. تهز الهاتف ديالك وتتصل به، السلام عليكم، بخير لاباس عليك، أنا راه في بير جديد، راه دايز، راه عندي الطريق إن شاء الله تعالى طالع حتى لطنجة، راه غادي ندوز، واش كاينة إمكانية أنني ندوز عندك؟ لا. وإلا.